السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم جيتكم فيديو تاع وصفه لحلوه العيد ان شاء الله. الوصفة هذه تجي سهلة، تجي بنينه بزاف وتجي طرية واقتصادية، راح تخرج لك كمية مليحة. وهذه الوصفة لمحبي noix de coco، راح تعجبكم بزاف هذه الوصفة. même الحشوه راح نديروها ب noix de coco. تابعوا معايا الطريقة، راح تعجبكم وتجربوها ان شاء الله. بالنسبة للمكونات، أنا هنا عندي حبة بيض وصفار بيضة، صفار وحبة بيض. عندي درت هنايا 3 مغارف تاع noix de coco. العجينة لازم تجي goût تاعها ب noix de coco. عندي كاس سكر ناعم وباطة زبدة تاع 250 غرام. عندي هنايا المايزينا، هنا ديروا غير مغرف مايزينا، ما تكثروش لانه نعرفوا noix de coco ينشف العجينة باش ما تجيكمش من بعد يابسة. هنايا نخلط المكونات مليح، الزبدة هذيك نخليها مع السكر، نخلطها مليح حتى تنسجم الزبدة مع السكر. كما راكم تشوفوا، انا هنايا نبدا نلم فيها بالفارينه. هنا اللي عندها العطر تاع ال noix de coco ديرو، اللي عندها العطر وما عندهاش noix de coco بزاف دير العطر تاع noix de coco، راح يعطيها نسمه تجي بزاف شابه. هنا عندي فارينه وعندي مغرف صغيرة تاع خميره الحلوى، ما تكثروش. نلم العجينة تاعي، لازم تكون طرية. كما راكم تشوفوا، العجينة راهي ما شاء الله طرية. نخليها على جنب وننتقلوا للحشوه اللي راح نديروها الداخل. هنا عندي هنا noix de coco هنا على حسب الكمية تاعكم. انا درت كاس مليح تاع noix de coco، 2 مغارف سكر ناعم، عندي مغرفه صغيرة تاع مارغرين. نبسس مليح هذاك ال noix de coco ومن بعد نلمو بالبياض البيض. هنا لازم تلموه بالبياض البيض باش هو لازم تلموه بيها. كيما راكم تشوفوا، نبسسها مليح. هنا راني نلم في noix de coco في الحشوه هذه، تجي هايلة هذه الحشوه، تجي روعه. الحشوه تاعكم خلوها طرية، شوفوا كيما هكا نخلوها طرية ومن بعد نشكلوها كريات باش نديروها في وسط العجينة. كيما راكم تشوفوا، انا فتحت العجينة كيما هكا ودرت هذيك الكره تاع noix de coco، نغلق عليها ونخدمها بيدي شكل دائري. هنايا انا ما عنديش ال moule تاع السيليكون شكل دائري. هنا اللي عندها راح يجي هايل و même راح يعاونها. انا ما عنديش ال moule، نتوما شكلوها كيما انا، ديروها شكل دائري غير بيديكم وندخلوها طيب. هنايا التزيين تاعها راح يكون بالشيكولا البيضاء و noix de coco. هذا هو الشكل تاعها. نكمل كامل الكمية تاعي، ندخلها طيب وشوفوا معايا التزيين. هنايا بعد ما درت الشوكولا تاعي في حمام مائي، شوكولا بيضاء، ونعاود نرمدها كيما راكم تشوفوا في ال noix de coco، تجي ما شاء الله، تجي ال goût تاعها تجي تشبه الرافايلو، تجي بزاف بنينه. هنا التزيين، هنا تقدروا تزينوها باي حاجة ديروها من الفوق. انا حبيتها هكا باش يجي الشكل تاعها كيما الرافايلو. ان شاء الله تعجبكم وتجربوها.